بسم الله الرحمن الرحيم. بنستكمل مع بعض في الانفرس فانكشن ازاي بنجيب الانفرس فانكشن، ومعانا الاكزامبل بيقول لك find الانفرس فانكشن للفانكشن f of x اذا كان f of x بالشكل اللي معطى 1 minus root x over 1 plus root x. step رقم 1 put y in terms of x اللي هي 1 minus root x plus 1 plus root x، وده الشكل اللي جايبين لينا. بعدين الستيب رقم 2 find ال x in terms of ال y. ممكن نفكر ان احنا نضرب طرفين في وسطين، فمعانا y time 1 plus root x. نذكرك ان احنا عايزين نجيب ال x in terms of y equal 1 minus root x. معانا 4 terms، 2 terms فيهم ال x root x و 2 terms مفهومش ال x، فممكن معانا ناخد root x common، فبيتبقى لنا هنا y plus 1 و equal معانا 2 terms مفهومش ال x اللي هما 1 negative y. يبقى معانا root x equal 1 minus y over 1 plus ly. يبقى find ال x in terms of ال y. يبقى ال x equal 1 minus y over 1 plus ال y whole square. والفاينل step كنا وصلنا هنا ان ال x equal 1 minus y over 1 plus ال y whole square. يبقى الفاينل step رقم 3 ال x هي ال f inverse of x، والرايت هاند سايد replace ال y بال x، يبقى 1 minus x over 1 plus ال x whole square. ودي كانت الانفرس فانكشن اللي مطلوبة في المسألة. another example. another example معانا برضو كنا عايزين نضيف للانفرس فانكشن. درست من ثانوي اللوغاريتميك فانكشن اللي هي الدالة اللوغاريتمية، والاكسبوننشال فانكشن اللي هي الدالة الأسية. وهنا المعلومة اللي عايزين نضيفها ان معانا y equal ln x. لو معانا فانكشن منهم y equal ln x فانكشن اللوغاريتمية، هنلاقي ان الانفرس فانكشن ليها هي y equal e to the power x. هنجيبها دلوقتي. نمسك الفانكشن نجيب لها الانفرس ونكتشف ان كل من اللوغاريتميك فانكشن والاكسبوننشال فانكشن هم فانكشن inverse to each other. يعني الفانكشن اللي درستهم في ثانوي اللوغاريتمية والاكسبوننشال هم inverse to each other. لو قلنا الدالة اللين فمعانا passing through 1 و 0 1 و 0 عند الانفينيتي بانفينيتي 1 تروح لنيجاتيف انفينيتي عند 0 بلس، ودي هي ال f of x equal ln x. الدالة الاكسبوننشال passing through 0 و 1، وبرضو عند الانفينيتي بانفينيتي، عند نيجاتيف انفينيتي بزيرو. الفانكشن دي هتكون
هنشوف دلوقتي إن هي دي f inverse وهي الفانكشن الاكسبوننشال. لو أي واحدة منهم، يعني لو الفانكشن نفسها اكسبوننشال هنلاقي الانفرس هو اللن، ولو الفانكشن من اللن هنلاقي الانفرس هو الاكسبوننشال. نمسك واحدة منهم وليكن f of x equal ln x، فمعانا to find the inverse معانا y equal ln x وعارفين الفانكشن لما رقم step رقم 2 to find the x in terms of the y، لما بيبقى عندنا الايكويشن ln بناخد exponential للتو sides، ولما بتبقى e كنت بتاخد ln للتو sides. المعلومة دي عارفينها من الثانوي. فلو خدنا e للتو sides فمعانا e to the power y equal e to the power ln x. طبعا عارفين من البروبارس ان e to the power ln حاجة بالحاجة نفسها اللي هي الاكس، وعلى هذا الأساس جبنا الاكس in terms of y عبارة عن e to the power y. step رقم 3 to find the inverse، الاكس replace ب f inverse of x، والرايت هاند سايد ال e replace ال y بالاكس، يبقى دي هي الانفرس فانكشن. لقينا لما الفانكشن كانت ln لوغاريتميك الانفرس ليها كان الفانكشن الاكسبوننشال. بالمثل لو الفانكشن اكسبوننشال لحل ايكويشن اكسبوننشال كنت بتاخد اللين للتو سايدز. فستيب رقم 1 y in terms of x y equal e to the power x، يبقى ستيب رقم 2 ناخد لين التو سايدز. معانا لين y equal لين ل e to the power x، ومن اللين بروبارتس يبقى equal x لين e، ومعانا لين e equal 1 يبقى equal ال x. يبقى كده جبنا ال x equal لين y، ويبقى الستيب رقم 3 ال x replaced بال f inverse، وال right hand side replace ال y بال x. يبقى ده شكل عندنا ال inverse function. لما الفانكشن نفسها كانت exponential لقينا ال inverse ليها هو ال ln. الجراف عملناه y equal x هيكون مراية لكل من اللن والاكسبوننشال. لو واحدة منهم الاف هتبقى التانية f inverse. لو الاف هي e to the power x هيبقى الانفرس بلن الx. اللن passing through 1 و 0 والe passing through 0 و 1 وهما inverse for each other. ممكن من هنا ناخد another example. معانا f of x equal ln ل 2 plus ln x، وعايزين نجيب الدومين للفانكشن وللانفرس، وعايزين نجيب الانفرس، عايزين نجيب الدومين، وعايزين نجيب الانفرس فانكشن. لو قلنا عايزين الدومين، دومين الفانكشن f، لقينا لن. كل ما نلاقي لن الدومين ليها ان اللي جوه اللن اللي هي 2 plus ln x يكون بوزيتيف، ومعناه بوزيتيف انه greater than 0.
من هنا بنلاقي معانا لن الأكس يكون greater than -2. ناخد exponential للتو sides، فمعانا e to the power ln x greater than e to the power -2، و e to the power ln حاجة بالx الحاجة نفسها greater than ال e to the power -2، ويبقى ده الدومين عندنا. يبقى الدومين ان الاكس يكون greater than e to the power -2، وده هيبقى الرينج للاف انفرس. بالنسبة للرينج معانا اللن بيبقى الرينج ليها هو الار. يبقى بالنسبة للاف الدومين x greater than e to the power -2 والرينج هو r. بالنسبة للاف انفرس أولا هنجيب شكلها ثم نستنتج أو هنعرف أو نفترض إن الدومين للانفرس يكون الار والرينج للفانكشن الانفرس اف انفرس يكون ان y greater than e to the power -2. طب شكل الاف انفرس نجيبه ازاي؟ معانا هنا 3 steps. step رقم 1 put y in terms of x، فمعانا y equal ln 2 plus ln x. step رقم 2 find x in terms of y. لو خدنا exponential ل two sides معانا e to the power y equal e to the power ln 2 plus ln x, which is equal to 2 plus ln x. من هنا هنلاقي ان ln x equal e to the power y minus 2. ناخد exponential ل two sides e to the power ln x which is equal to x equal e to the power e to the power y minus 2. وستيب رقم 3 الاكس replaced بالاف inverse والرايت هاند سايد replace الواي بالاكس، تبقى e to the power x e to the power e to the power x minus 2، وده عندنا الاف inverse. معلومة تانية من المعلومات المهمة بقى بالنسبة للإنفرس، الديريفاتيف للإف إنفرس تفاضل الفانكشن الإنفرس. معانا ثيوري مهمة جدا relates between الديريفاتيف للإنفرس مع الديريفاتيف للفانكشن. هذه الثيوري states ذلك derivative للانفرس اللي هي f inverse dash and point equal الريسيبروكال مقلوب الديريفاتيف للفانكشن f dash and f inverse of x. يعني الريليشن relates between الديريفاتيف للانفرس بالديريفاتيف للفانكشن، بيقول ان الديريفاتيف للانفرس equal reciprocal الديريفاتيف للفانكشن.
طب والبوينت اللي بنعوض بيها، نفترض ان البوينت دي كما تعودنا هنا، البوينت اللي بيعنيها الفاليو هنا دي هي تعتبر الواي للفانكشن. يبقى هنا هتبقى لما الواي بالفاليو دي الانفرس ليها هتبقى هي الاكس اللي عندها الواي بالفاليو دي، ونشوف يبقى اذا كان الديريفاتيف للانفرس عند بوينت ب2 يبقى الديريفاتيف للفانكشن عند البوينت دي نفسها هيبقى ب1/2. دي نظريه مهمه جدا relates between الديريفاتيف للانفرس والديريفاتيف للفانكشن، لان يعني ممكن نستفيد بالنظريه دي في ايجاد الديريفاتيف للانفرس من غير ما نجيب شكل الفانكشن الانفرس. دي بتبقى ميزه في بعض الستايلات لما بيبقى الحصول على الانفرس نفسه بيكون مش سهل او ما بنقدرش نجيب الانفرس فانكشن، وبنلجأ ليها لما بيكون المطلوب فيها هي ايجاد الديريفاتيف للانفرس ومش مطلوب معلومات تانية عن الانفرس نفسه شكله ايه. فبنحتاج نستخدم هذه النظرية اللي بتربط او اللي relates between الديريفاتيف للانفرس بالديريفاتيف للفانكشن. الاكزامبل الاولاني موجود معانا دلوقتي. الاكزامبل ده y equal او f of x equal x square والx positive، لان هي لو ما عملناش restriction هتكون مش 1 to 1 وبالتالي ما بنقدرش نجيب الانفرس، فواخد جزء من الدومين وليكن الجزء اللي فيه الاكس between 0 و 2. الاكزامبل ده عندنا اوبشن ان احنا نجيب الديريفاتيف للانفرس بتو ميثودز. التو ميثودز، الميثود الاولانيه طبيعي لما نعوز الديريفاتيف للانفرس طبيعي اللوجيك ان احنا نجيب شكل الفانكشن الانفرس شكلها ايه، يعني نجيب الانفرس ثم سبستيتيوت عن الفاليو اللي عايز يجيب الديريفاتيف عنه. نجيب الانفرس ثم الديريفاتيف ثم يعني 3 steps نجيب الفايند الانفرس، الديريفاتيف للانفرس at general at x، وبعدين replace الاكس بال1 اللي هو عايزه في الديريفاتيف للانفرس. ده الميثود الاولانيه. يبقى ده الميثود الاولانيه ان احنا نجيب شكل الانفرس ثم نفضله ثم التعويض بالبوينت اللي عايزها اللي هي ساعتها بالانفرس هيبقى البوينت عندنا هي ال1. الميثود الثانيه ان احنا نستخدم السيري اللي موجوده عندنا اللي هي بتقول ان الاف انفرس داش الديريفاتيف للانفرس عند 1 بيساوي ريسيبروكال للديريفاتيف للفانكشن اللي جيفن عند البوينت اللي هي f inverse of 1. وعرفنا ان f inverse of 1 هي الاكس بكام، تمام؟ لكن ال1 نفسه ده هو y للفانكشن اللي جيفن. ال1 ده هي y للفانكشن اللي جيفن، يعني عند البوينت دي هي الواي ليها. الاف انفرس اوف 1 دي هي الاكس بكام لما الواي ب1، الاكس بكام لما الواي ب1. معانا y equal x سكوير، فلما الواي ب1 الاكس بكام؟ يعني x سكوير equal 1. هي دي بتجيب لنا two values x بلس اور ماينس 1. انا هاخد الفاليو اللي في الدومين ونقول ان الاكس ب1 لما الواي ب1. ده الميثود الاولانيه. معانا الاف داش of x ب 2x، وبالتالي الميثود اللي بنستعمل فيها السيري هي 1 over
2 تايم x، ده الديريفاتيف للفانكشن، والاكس اللي هنعوض بيها هي الاكس بكام لما الواي ب1 اللي هي طلعت ب1 برضه، ف 1 over 2 times 1 which is equal to half. ده الميثود الاولاني او الميثود رقم 2. الاوبشن اللي هيخطر في بالك عموما تقول اجيب شكل الفانكشن الانفرس شكلها ايه، فمعايا 3 steps put y in terms of x، y بx square والx بpositive or negative square root، بحيث ان الاكس بوزيتيف هيبقى يديني positive square root y، خرج الفاليو موجبة. ستيب رقم 3 الاكس عندنا هي الاف انفرس، والرايت هاند سايد ريبليس الواي بالاكس، يبقى ده شكل الفانكشن الانفرس. الميثود اللي فاتت جبنا يعني الميثود الاولانيه اللي هي السيري خلصتنا في سطر، خلصنا في سطر، لا ده لسه جبنا شكل الانفرس، لسه هنفاضل شكل الفانكشن الانفرس. هنجيب الاف انفرس داش in general point x، الديريفاتيف للروت ب1 على 2 روت، بس ساعتها بقى الاكس اللي بنعوض بيها هنا في الديريفاتيف هي الاكس اللي جيفن اللي هي الاكس ب1، وبالتالي الاف انفرس داش عند ال1 بهاف برضه. يبقى هنا عرفنا معانا two methods to find للكيس للفانكشن دي، لقينا قدامنا two methods، يبقى ممكن يطلب منك يقول لك by two ways او by two methods find f inverse dash عند ال1. فالميثود الاولانيه ان احنا بنجيب الاف انفرس، طلعت الاف انفرس جبناها بروت الاكس، نجيب لها الديريفاتيف general for any x، f inverse dash general for any x هو الديريفاتيف لروت x which is equal to 1 over 2 root x. وبعدين لما جبناه general for any x نعوض بالاكس اللي عايزها اللي هو x ب1 يديني 1 over 2 root 1 which is equal to half. ده الميثود الاولاني. الميثود الثانيه using الثيوري ان الاف inverse dash عند 1، ال1 بقى ساعتها دي لما بنستعمل الفانكشن هي الواي، هي الواي. طيب equal 1 over الاف داش لما نعوض، والاف انفرس هنا الاكس بكام لما الواي ب1. فالديريفاتيف للفانكشن طلع ب 2x، والاكس لما الواي ب1 طلعت ب1 وبرضه equal to half. يبقى using the two methods، واكيد ال two methods عندنا جابت لنا the same result. ميزة بقى السيري دي في الاكزامبل ده ان الاف عايز الاف انفرس داش عند ال1 لما الفانكشن بالشكل ده. هنلاقي ان ميزة السيري في الاكزامبل ده لان فعليا مش هنعرف نجيب الانفرس، مش هنعرف نجيب هنا الانفرس ليه؟ لان مش هنعرف نجيب الاكس in terms of الواي، يعني f of x equal 2x plus cosine lx. فميزة السيري هنا ان عايز الديريفاتيف للانفرس عند 1 من غير ما يجيب شكل الانفرس هنا، وخصوصا ان اصلا الانفرس عندنا مش عارفين نحصل عليه. فاولا هنا محتاجين نجيب الاف انفرس عند ال1، قلنا ال1 ده هي الواي،
ال1 اللي جيفن ده لما بنتعامل مع الفانكشن اللي جيفن بيبقى هو الواي، يعني الاكس بكام لما الواي ب1. يبقى نيجي في الفانكشن هنا نعوض سبستيتيوت عن الواي ب1 equal 2x بلس كوزين الاكس. باي inspection نحل الايكويشن دي، هنلاقي باي inspection ان الاكس ب0 يديني الواي ب1، لان كوزين 0 ب1، وهنا 1 equal 2 times 0 plus cosine 0 which is equal to 1. يبقى هنا x is 0. يبقى using the theory أن ال F inverse dash عند ال 1 وال 1 دي هي ال y للفانكشن اللي given equal 1 over F dash لل F inverse اللي هي ال x لما ال y ب 1. فده بيديني 1 over ال F dash الإكس هنا طلعت بزيرو. ال F dash نفسها F dash derivative للفانكشن equal to minus sin ال X. يبقى equal 1 over 2 minus sin ال X، وال X substitute بزيرو وساين 0 بزيرو، يبقى هنا equal 1 over 2 which is equal to الهوف. Another example. Find ال F inverse dash and الزيرو. By two methods find ال F inverse dash by two methods. الميثود الأولانية method 1 find ال inverse، فمعانا y equal x square minus 2x والx من 1 ل 4 ده الدومين. step رقم 2 to find ال x in terms of y محتاجين نعمل completing square، فيبقى هنا equal x minus 1 whole square، أضفنا 1 نطرح ال 1 يبقى معانا x minus 1 whole square equal y plus 1، ومنها x minus 1 equal positive or negative، وحيث إن ال x positive يبقى positive square root ل y plus ال 1. ومنها ال x equal root y plus 1 plus 1. يبقى ال x هي ال f inverse، وال right hand side replace ال y بال x، يبقى root x plus 1 plus ال 1. ال f inverse dash عند general point x يبقى equal 1 over 2 root x plus 1. يبقى ال f inverse dash عند 0 substitute ال x 0 which is equal to half. ده الميثود الأولاني. لو قلنا معانا ميثود 2 using this theory
والثيوري بتقول لنا إن الإف انفرس داش عند الزيرو. الزيرو ده هو الواي للفانكشن equal 1 over f dash when substitute بالf inverse هو الx لما الواي بزيرو. طب الf inverse الx بكام لما الواي بزيرو؟ فمعانا هنا y بزيرو equal x square minus 2x which is equal to x في x times 2. اما الاكس بزيرو وده outside الرينج الدومين اللي جابها outside الدومين اللي جابها، او الاكس ب 2 يبقى الاف انفرس لما الواي بزيرو الاكس equal 2 يبقى equal 1 over f dash والاف dash ب 2 x minus 2. ولما substitute عندنا عند 1 على f dash لما الاكس ب 2 يبقى هنا equal 1 over 2 times 2 minus 2 which is equal to أكيد 1 over 2 the same result of method 1. مش دايما completing square بيكون ل function polynomial يكون x square. ممكن completing square لكوزين، completing square لساين، completing square لإكسبوننشال زي الإكزامبل اللي موجود. إكزامبل هنا عايز الإف inverse of x للشكل اللي موجود عندنا e to the power 2x plus 2 e to the power x plus L5. To find the inverse, step رقم 1 put y in terms of x e to the power 2x plus 2 e to the power x plus 5. To find the x in terms of y, you can completing the square e to the power x plus 1 whole square ويتبقى 4 يبقى هنا plus 4. To find the x in terms of y معنى e to the power x plus 1 whole square equal y minus 4 يبقى e to the power x plus 1 equal positive or negative فالexponential positive فبناخد positive root ل y minus 4 عشان الexponential positive ومعانا e to the power x equal root y minus 4 minus 1 e to the power x equal root y minus 4 minus 1. معانا exponential equal value علشان نجيب الفاليو بناخد ln two sides فمعانا ال x equal ln لروت y minus 4 minus 1. step رقم 3 ال x هي ال f inverse right hand side replace ال y بال x root x minus 4 minus ال 1 وده شكل ال f inverse.
another example. Find the F inverse dash of 2. طبعا هنا ما نقدرش نجيب الاكس سيبريت، نجيب الاكس in terms of الواي، فما نقدرش نجيب الانفرس، فهنحتاج نستعمل الثيوري. لإيجاد الثيوري زي ما اتفقنا محتاجين لما الواي ب2 الاكس بكام؟ فالواي ب2 equal x cubed plus 3 sin x plus 2 cosine، وباي inspection الاكس بزيرو، الواي ب2 الاكس بزيرو، يبقى الاف inverse of 2 بزيرو. محتاجين نجهز الاف داش which is equal to 3x square plus 3 cosine الx minus 2 sin الx. يبقى الاف inverse داش لما الواي ب 2 of 2 equal 1 over f dash، when substitute عن ال f inverse، وال f inverse يعني ال x لما ال y ب 2، وطلعنا ال x لما ال y ب 2 طلعت ب 0، يعني equal 1 over ال f dash لما ال x ب 0، ولما substitute في ال f dash هنا عن ال x ب 0 يطلع 1 over 0 plus 3 minus 0 يطلع 1 over 3. Only one method to be solved. Another example. Example هنا عايز الدومين وعايز ال f inverse للفانكشن اللي موجودة عندنا اللي هي f of x equal root 3 minus e to the power 2 lx. بالنسبة للفانكشن ال f اللي given الدومين ليها لقينا فيه root، فشرط الروت ان اللي جوه الروت اللي هو 3 minus e to the power 2x يكون greater than or equal 0. طالما روت مسموح بالايكوال 0، لو لن مش مسموح بايكوال 0. يبقى من هنا بنجيب الاكس اللي بتمثل لنا الدومين، يبقى معانا e to the power 2x less than or equal 3 equation أو inequality exponential. عشان نحلها بناخد لن ال two sides، فمعانا 2x less than or equal لن 3. وعلى هذا الأساس ال x less than or equal half لن 3. يعني الدومين عندنا من نيجاتيف انفينيتي ل half لن 3 اللي هي لن 3 over 2. لن 3 over 2 معانا interval close، والانفينيتي أكيد بتكون open. لو قلنا الرينج فأقل فاليو ممكن توصل لها هنا عند النيجاتيف انفينيتي، ف e to the power نيجاتيف انفينيتي بزيرو، فبيبقى معانا روت 3 open من عنده، وعند لن 3 over 2 هيديني 0.
يبقى الرينج بزيرو وروت 3. طب شكل الفانكشن الانفيرس نحصل عليها ازاي؟ هنا برضو قلنا لما جبنا الفانكشن f الدومين عندنا لقينا الاكس طلع less than or equal len 3 over 2 والرينج طلع y between 0 وروت 3. لما نيجي نجيب الانفيرس لسه ما جبناهاش، هنلاقي للدومين ليها الدومين للانفيرس هيبقى من 0 وروت 3 والرينج للانفيرس هيبقى y less than or equal half len 3. طيب الفانكشن الانفيرس نفسها بقى شكلها ازاي؟ Step 1 to find the inverse, put y in terms of x, root 3 minus e to the power 2x. Step رقم 2, find the x in terms of y. You can square y squared equals 3 minus e to the power 2x ومنها e to the power 2x equal 3 minus y squared. الإيكويشن exponential يبقى take limit two sides فمعنا 2x equal lim ل 3 minus y squared وعلى هذا الأساس هيبقى عندنا ال x equal half time lim ل 3 minus y squared. To find the inverse, replace the x في f inverse of x وال right hand side replace ال y بال x 3 minus ال x squared. يبقى دي ال inverse function. Another example. Find the domain والrange للفانكشن والinverse للفانكشن اللي هي f of x equal ln x all square. ln x all square لو قلنا الدومين فالدومين and ال x يكون greater than 0 دومين ال. لو قلنا الرينج فالرينج ln وسكويرد ال y يكون greater than or equal 0. لما نيجي نجيب الفانكشن الانفيرس فانكشن نجيبها دلوقتي شكلها ايه؟ هنلاقي الدومين ليها ان الاكس greater than or equal 0 والرينج ليها هنلاقي ان الواي greater than 0.
الانفرس نفسه يجي ازاي؟ 3 steps. Step 1 y equal ln x all square. Step 2 find the x in terms of the y. ده يستلزم مننا ان روت ال y equal ln ال x. بعدين الايكويشن ln take ال e للتو سايد exponential للتو sides، فمعانا هيبقى ال x equal e to the power root y. جبنا ال x in terms of ال y، يبقى ال x replaced بال f inverse، وال right hand side replace ال y بال x. finding ال inverse function عندنا بيجيب لنا مجموعة أو الجروب من الفانكشنز جداد بنتعرف عليهم أثناء الترم. مجموعة من الفانكشنز بتسمى inverse trigonometric function. inverse يعني معكوس عكسية، وfunctions يعني دوال، وtrigonometric يعني مثلثية. دوال مثلثية عكسية. عددهم 6 بعدد التريجونومتريك فانكشن بعدد الدوال المثلثية. أول inverse trigonometric function اسمها sin inverse، sin، وفيها negative 1 sin inverse لx. الفانكشن الانفرس الثانية cosine inverse، one package cosine inverse x. فانكشن الثالثة tan inverse، رقم 4 sec inverse، رقم 5 cosec inverse، رقم 6 cotan inverse. الانفرس تريجونومتريك فانكشن بتعني انجل، يعني اي انفرس تريجونومتريك فانكشن معناها انجل. اول حاجه بنتعرف على الجراف، والجراف للانفرس فانكشن للتريجونومتريك بيتم في الديفينيشن اختيار انترفال طولها باي، بحيث لو الانجل بوزيتيف بيتم الاختيار لكل الانفرس تريجونومتريك فانكشن من 0 باي باي 2 فيرست كوارتر ربع اول. ولو الانجل نيجاتيف 3 منهم بيكونوا ربع تاني، اللي هي من باي باي 2 لباي، و3 منهم بيكونوا رابع فورث كوارتر، اللي هو من نيجاتيف باي باي 2 لزيرو. ازاي نختارهم وازاي نتعرف على شكلهم؟ نشوف مع بعض الاتي. طبعا الاول 3 فانكشن او اول 3 انفرس فانكشن دول الفانكشن الاساسيين: sin inverse، cosine inverse، tan inverse، والثلاثه التانيين sec inverse وcosec inverse وcotan inverse، دول 3 تركيبيين. نتعرف على اول inverse trigonometric function sin inverse. نتذكر مع بعض الساين، وادي جراف الساين. جراف الساين مشكلتها ان هي مش 1 to 1. to have an inverse
بنقطع من دومين الساين انترفال طولها باي. بيتم اختيارها زي ما شايفين من نيجاتيف باي باي 2 لباي باي 2، من نيجاتيف باي باي 2 لباي باي 2. بنقطع جزء من دومين الساين طوله باي عشان نعرف inverse function اسمها ساين inverse، وجرافها بنبدل الاكس مع الواي لجراف الساين من نيجاتيف باي باي 2 لباي باي 2. يبقى معانا هنا هيبقى معانا على الواي اكسس من نيجاتيف باي باي 2 لباي باي 2 وعلى الاكس اكسس من نيجاتيف 1 ل 1. يبقى 0 و0 و1 وباي باي 2 ونيجاتيف 1 ونيجاتيف باي باي 2، ويبقى معانا جراف الساين انفرس. لو قلنا الدومين للساين انفرس هي الانجل اللي الساين ليها بالفاليو اللي موجود. بندخل الساين من نيجاتيف 1 ل 1 ولو قلنا الرينج للساين انفرس فالرينج من نيجاتيف باي باي 2 لباي باي 2. ده بيعني لو الانجل بوزيتيف تبقى فيرست كوارتر من 0 لباي باي 2، ولو الانجل نيجاتيف بيبقى فورث كوارتر من نيجاتيف باي باي 2 ل 0. النيجاتيف الفورث كوارتر. The second inverse trigonometric function cosine inverse. نتذكر مع بعض الكوزاين ونعلم ان هو repeated every 2 باي، ونختار interval طولها باي، وفي هذه الانترفال بتكون 1 to 1 فنلاقيها من 0 لباي. interval طوله باي to define الانفرس فمن 0 لباي. الانجل لو بوزيتيف تبقى فيرست كوارتر من 0 لباي باي 2، ولو نيجاتيف بتبقى السكند كوارتر ربع تاني من باي باي 2 لباي. معانا برضو من نيجاتيف باي باي 2 لباي باي 2، ومعانا من نيجاتيف 1 ل 1. معانا من 0 لباي، من 0 لباي، ومعانا من نيجاتيف 1 ل 1. معانا 1 و 0، وعندي 0 باي باي 2، وعندي الباي من نيجاتيف 1 يبقى نيجاتيف 1 وباي. كوزاين انفرس. لو قلنا الدومين يبقى الاكس من نيجاتيف 1 ل 1، ولو قلنا الرينج يبقى الواي من 0 لباي. Cosine inverse. The third trigonometric
The third inverse trigonometric function tan inverse. نتذكر جراف التان to find an inverse. التان repeat كل باي وهي function odd، وبنختار الانترفال اللي طوله باي to define الانفرس. بنختاره من نيجاتيف باي باي 2 لباي باي 2. يبقى لو بوزيتيف انجل للتان من 0 لباي باي 2، نيجاتيف فاليو للتان الانجل لو نيجاتيف تبقى في الفورث كوارتر من نيجاتيف باي باي 2 لباي باي 2. يبقى معانا هنا باي باي 2. معانا للتان 2 vertical asymptotic line، خطين تقاربيين رأسيين. يبقى معانا للتان inverse 2 horizontal asymptotic line من نيجاتيف باي باي 2 لباي باي 2. عندي الزيرو بزيرو، وعندي الانفينيتي تروح لباي باي 2، ونيجاتيف انفينيتي عندي نيجاتيف باي باي. tan inverse. لو قلنا الدومين فالx belongs to R. لو قلنا الرينج فالy belongs ل negative باي باي 2 وباي باي 2 open enter. الفورس inverse trigonometric function 3 التانيين عموما بيكونوا سهلين لأن بيتم استنتاجهم من الثلاثة الأساسيين اللي هم sin inverse cosine inverse tan inverse. فمعانا بنتذكر الكوزاين inverse، وتجراف السيك inverse معانا معلومة صغيرة ان sec inverse لvalue x equal cosine inverse، يعني في relation relates between the two inverse function sec inverse بcosine inverse. لو sec inverse value يبقى equal الانverse function اللي هي cosine inverse للريسيبروكال للفاليو. من هنا عندنا الsec inverse هتبقى زي الكوزاين inverse، يبقى interval طوله باي البوزيتيف في الفيرست كوارتر من 0 لباي باي 2، والنيجاتيف في الفورث في السكند كوارتر من باي باي 2 لباي. simply لما الكوزاين انفرس ب 1 ونيجاتيف 1 تبقى دي points common between السيك inverse وبتوين الكوزاين inverse. 1 و 0 ونيجاتيف 1 وباي. common between cosine inverse ان الريسيبروكال ل 1 ب 1 والريسيبروكال لنيجاتيف 1 بنيجاتيف 1. عند
الزيرو بقى الكوزاين انفيرس، البوينت اللي عندها كوزاين انفيرس بزيرو اللي هي باي 2 يروح الكيرف لانفينيتي. البوزيتيف مع البوزيتيف والنيجاتيف مع النيجاتيف. سيمبلي. لو قلنا الدومين هنلاقي قيم الاكس بتشغل x modulus x greater than or equal 1. معنى ان البوزيتيف اكبر من بوزيتيف والنيجاتيف اقل من نيجاتيف. لو قلنا الرينج معايا من 0 لباي ما عدا عند باي 2، يعني من 0 لباي 2 open union، من باي 2 open لباي. sec inverse. cosec inverse function cosec inverse relates with sine inverse لها equal. لو الكوسيك انفرس الفاليو هيبقى equal sine inverse الريسيبروكال للفاليو. ممكن نستفيد بيه في الجراف للساين للكوسيك انفرس باستعادة جراف الساين انفرس. يبقى الكوسيك انفرس البوزيتيف في الفيرست كوارتر من 0 لباي 2، والنيجاتيف في الفورث كوارتر من نيجاتيف باي 2 ل 0. نيجاتيف باي 2 لباي 2. البوينتس الكومن between الساين انفرس والكوسيك انفرس لما الساين انفرس ب1 ولما بنيجاتيف 1، ان الريسيبروكال ل1 ب1 والريسيبروكال لنيجاتيف 1 بنيجاتيف 1. يبقى 1 يبقى 1 و باي 2 ونيجاتيف 1 ونيجاتيف باي 2. عند الزيرو بيروح لانفينيتي، يبقى البوزيتيف مع البوزيتيف والنيجاتيف مع النيجاتيف. cosec inverse. The last inverse function is a cotan inverse function. Cotan inverse relates with tan inverse، and cotan inverse value x equal tan inverse لريسيبروكال للx. تذكر معانا جراف التان inverse، يبقى على هذا الأساس هنا هنلاقي إن
جراف للكوتان انفرس، عند الزيرو للتان انفرس هتبقى الكوتان تروح لانفينيتي، وعند الانفينيتي اللي هي عند باي باي 2 الكوتان انفرس هتروح لزيرو، ويكون الجراف للكوتان انفرس بهذا الشكل. لو قلنا الدومين فالx belongs للr، ولو قلنا الرينج فالy belongs ل0 وباي in open interval tan inverse. All the six inverse trigonometric function represent الانجل. احنا هنا السيك انفرس ايكوال كوزاين انفرس للريسيبروكال للاكس. ممكن يعني لو مش عارفينها، لو طلب اثباتها سهل اثباتها، لو ما طلبش اثباتها ممكن ان نستخدمها، سواء نستخدمها او هنثبتها simply to prove ان sec inverse x equal cosine inverse 1 over x. let y equal اي واحدة منهم وليكن sec inverse. الكانسلنج equation take sec two sides يبقى ال x equal sec y. canceling equation يبقى 1 over x equal 1 over sec اللي هي cosec cosine ال y. يبقى canceling equation ال y equal cosine inverse 1 over x simply. يبقى ال y cosine inverse 1 over x وال y برضو هي نفسها equal sec inverse ال x. سهلة أوي. بالمثل الكوسيك inverse x equal sin inverse 1 over x. simply ال y equal أي واحدة منهم اللي هي وليكن كوسيك inverse x. canceling equation ال x equal cosec y والكوسيك 1 over sin يعني 1 over x equal sin. وcanceling equation يجيب ان ال y برضو equal sin inverse ل 1 over x simply. cotan inverse equal cotan inverse x equal cotan inverse 1 over x. simply ال y equal cotan inverse x أي واحدة منهم. يبقى canceling equation ال x equal cotan ال y والكوتان 1 over 10 يعني 1 over x equal 10. canceling equation يجيب لي ان ال y كمان equal 10 inverse 1 over x. يبقى عرفنا ان السيك inverse
ليها علاقة بالكوزاين انفرس، انفرس فانكشن بانفرس فانكشن. لو واحدة بفاليو التانية الريسيبروكال للفاليو. الكوسيك انفرس relates بالساين انفرس. لو واحدة بفاليو التانية reciprocal للفاليو. الكوتان inverse relates بتان inverse. أو واحدة بفاليو التانية بريسيبروكال للفاليو. برضو معلومة تانية مهمة إن sin inverse value plus cosine inverse is the same value pi by 2. والتان inverse value plus cotangent inverse لنفس الفاليو x equal pi by 2. والsec inverse value plus cosec inverse ل the same value برضو ب pi by 2. ممكن نثبت can be proved و can be used. لو ما طلبش proof can be used، ولو طلب البروف can be proved as follow. ممكن نثبت واحدة منهم، وليكن السكند tan inverse value plus cotan inverse value ب pi by 2. ده ستايل من المسائل عندنا ان لما بنلاقي inverse function بتبقى angle، ويعني أول لما بنلاقي في المسائل inverse function بيبقى angle، والانجل باي باي 2 في الرايت هاند سايد نعلم عنها ان الكوزاين باي باي 2 بزيرو او ساين باي باي 2 equal 1. فلت الالفا equal tan inverse الاكس الانجل الاولانيه، ولت البيتا equal كوتان inverse x الانجل الثاني. فمعانا كوزاين الفا بلس البيتا. To be cosine الباي you have to prove ان cosine الالفا بلس البيتا equal 0. الفا هي الانجل اللي التان ليها باكس. جراف right triangle with alpha with angle alpha، والفا هي الانجل اللي التان ليها باكس opposite over adjacent. فيثاغورس يجيب لي الهايبوتنس root 1 plus x square. عرفنا ادانا واحدة نقدر نجيب الخمسة التانيين، مش محتاجين الخمسة التانيين، مع ادانا تان نقدر نجيب ساين كوزاين سيك كوسيك كوتان. مش محتاجين كل دول، احنا محتاجين اللي هيفك لنا الف كوزاين الفا بلس البيتا. نتذكر من ثانوي ان كوزاين الفا بلس البيتا ايكوال كوزاين الالفا كوزاين البيتا ماينس ساين الالفا ساين البيتا. بيتا هي الانجل اللي الكوتان ليها باكس. جراف رايت ترينجل بانجل بيتا، وبيتا هي الانجل اللي الكوتان adjacent over opposite. فيثاغورس يجيب لي الهايبوتنس root 1 plus x square. نعود في الايدنتيتي كوزاين الالفا adjacent over hypotenuse time كوزاين البيتا adjacent x over hypotenuse root 1 plus x square minus sine alpha opposite x over root 1 plus x square time sine beta
opposite 1 over root 1 plus x square. Simplification بتجيب لنا x over 1 plus x square minus x over 1 plus x square, which is equal to 0. This means that n alpha plus L beta equal pi by 2. مين الألفا؟ هي الأنجل اللي التان ليها بإكس، tan inverse x. مين البيتا؟ هي الأنجل اللي الكوتان ليها بإكس، كوتان inverse x equal pi by 2, which required to be proved. ممكن يقول لك without using calculator. Without using calculator, evaluate cosine tan inverse 3 over 4 plus sine inverse negative 5 over 13 عايز الفاليو ليه. طبعا الكوزاين انجل هتطلع value between negative 1 و 1. الانفرس فانكشن عبارة عن انجل. little alpha هي الانجل اللي التان ليها ب 3 over 4 وليتل بيتا هي الانجل اللي الساين ليها بنيجاتيف 5 over 13. graph right triangle with angle alpha، والفا هي الانجل اللي التان ليها 3 over 4، يبقى 3 4 5 في سوس. بيتا هي الانجل اللي الساين ليها بنيجاتيف، نيجاتيف الساين في الفورث كوارتر. معنى الفورث كوارتر ان الاكس بوزيتيف والواي نيجاتيف، وهي كده كده الساين هي الانجل اللي الساين، بيتا هي الانجل اللي الساين ليها. نيجاتيف 5 over 13 الهايبوتنس. فيثاغورس يجيب لي الادجيسنت ب 12. مطلوب كوزاين الفا بلس البيتا. من ثانوي عارفين انها برضو كوزاين الفا كوزاين البيتا ماينس ساين الالفا ساين البيتا. كوزاين الالفا 4 over 5، كوزاين البيتا 12 over 13 minus ساين الألفا 3 over 5 ساين البيتا ودي جيبان نيجاتيف 5 over 13. دوموريتور 65 5 times 13 ومعانا هنا 48 minus minus يبقى plus 15 minus 63 over 65 between negative 1 or
Another example, without using calculator, evaluate cosine tan inverse 2 plus tan inverse 3. let alpha هي الانجل اللي التان ليها ب2 ولت البيتا هي الانجل اللي التان ليها ب3. graph right triangle with angle alpha هي الانجل اللي التان ليها ب2/1 يبقى هنا روت 5. graph right triangle with angle بيتا وبيتا هي الانجل اللي التان ليها ب3/1 روت 9. cosine alpha plus beta equal cosine alpha cosine beta minus sine alpha sine البيتا. cosine alpha 1/5 cosine beta 1/10 minus sine alpha 2/5 sine beta 3/10. root 50 1 minus 6 minus 5/50 5/2 equal minus 1/2. جاء مرة بيقول لك express sine 2 tan inverse x in terms of lx then evaluate الانتجرال لساين 2 tan inverse x dx. طبعا الانتجريشن ده مش بنعرف نجريه لكن الفكرة في المسألة ان represent sine 2 tan inverse x in terms of lx. First, represent sine 2 tan inverse x in terms of x. Let alpha equal tan inverse x. Alpha هي الانجل اللي التان ليها ب x. Graph right triangle with alpha. والفا هي الانجل اللي التان ليها x/1. hypotenuse فيثاغورس يجيب لنا الهايبوتنس 1 plus x square. كده نقدر نجيب الخمسة التانيين. عرفنا التان والرايت ترينجل. نقدر نجيب الخمسة التانيين للأنجل ألفا اللي هم الساين والكوزاين والكوتان والسيك والكوسيك. مش محتاجين الخمسة، محتاجين منهم الايدنتيتي اللي بتفك لنا ساين 2 الألفا. ساين 2 ألفا equal 2 ساين ألفا كوزاين الألفا. 2 ساين الألفا x over root 1 plus x square. كوزاين الألفا 1 over root ل 1 plus x square equal 2x
over 1 plus x square. يبقى represent sin 2 alpha والفا كانت tan inverse x in terms of x طلع 2x over 1 plus x square. Second step, الانتجريشن the sine 2 tan inverse x equal الانتجريشن ل 2x over 1 plus x square dx, which is simply equal len modulus 1 plus x square plus constantly الانتجريشن. كده بنكون خلصنا الجزء الأولاني الخاص بالانفرس تريجونومتريك الانفرس فانكشن والانفرس تريجونومتريك فانكشن. نكمل مع بعض الديريفاتيف للانفرس تريجونومتريك فانكشن والانتجريشن that tends to inverse trigonometric function. نكمل مع بعض الليكتشر اللي جاي. شكرا ليكم. نكمل مع بعض المحاضرة اللي جاية. شكرا لكم.